أنت جالس في طائرة ارتفاع 35 ألف قدم، درجة الحرارة بالخارج ناقص 60 درجة، والضغط الجوي بالخارج يكفي يفجر رئتيك في ثوان، وبينك وبين كل هذا زجاجة بسماكة أقل من سنتيمترين. الآن شوف النافذة بجنبك، فيها ثقب صغير، مو خطأ، مو نسيان من المصنع. هذا الثقب هو السبب الوحيد اللي خلاكم أحياء، وبعد هذا الفيديو ما راح تنظر لنافذة طائرة بنفس الطريقة أبدا. الطائرة اللي أنت جالس فيها وزنها يتجاوز 70 طن، تطير بسرعة 900 كيلومتر بالساعة، وهي في نفس الوقت تحمل مئات الأشخاص داخل أنبوب معدني مضغوط. الضغط الجوي على ارتفاع 35 ألف قدم ثلث الضغط اللي تحس فيه الحين على الأرض، يعني لو ما ضغطوا الكابينة من الداخل الركاب يفقدون الوعي خلال دقائق. عشان هذا الطائرة تضخ هواء مضغوط داخل الكابينة باستمرار، وهذا الضغط الداخلي يساوي تقريبا ضغط ارتفاع 6000 إلى 8000 قدم، يعني مريح بما يكفي للتنفس. لكن هنا تجي المشكلة. نرجع لعام 1954. بريطانيا كانت تفخر بأول طائرة تجارية تعمل بمحركات نفاثة في العالم، دي هافيلاند كوميت، أسرع، أعلى وأكثر راحة من أي شيء طار قبلها. لكن في غضون سنة واحدة 3 طائرات كوميت انفجرت في الهواء. التحقيق أخذ سنوات، وعندما اكتشفوا السبب كان الجواب صادما: النوافذ كانت مربعة الشكل، وكل مرة الطائرة تطلع وتنزل الضغط يتغير والمعدن يتمدد ويتقلص. مع الوقت الزوايا المربعة للنوافذ بدأت تولد شقوق صغيرة جدا في الهيكل، حتى انهار الهيكل كله. من يومها العالم أعاد التفكير في كل شيء، وكان أحد أهم القرارات جعل النوافذ بيضاوية الشكل، لأن الشكل البيضاوي يوزع الضغط بشكل متساو بدون نقاط ضعف. لكن هذا ما حل كل المشكلة. نافذة الطائرة مش زجاجة واحدة، هي 3 طبقات. الطبقة الخارجية هي اللي تتحمل الضغط الكامل، سميكة قوية مصنوعة من أكريليك متخصص. الطبقة الوسطى، وهذه هي اللي فيها الثقب الصغير. الطبقة الداخلية اللي تلمسها بإصبعك وما تتحمل أي ضغط، موجودة بس لحمايتك. 3 طبقات، 3 وظائف مختلفة، والثقب هو البطل الخفي اللي يجمع كل شيء مع بعض. خليني أشرح لك بطريقة ما تنساها. تخيل إنك تنفخ بالونة، كل ما نفخت أكثر الضغط الداخلي أكبر، والبالونة تحاول تتمدد للخارج. نفس الشيء بالضبط يصير داخل الطائرة. الهواء المضغوط داخل الكابينة يدفع بقوة على كل شيء، الجدران، السقف والنوافذ. الطبقة الخارجية من النافذة هي اللي تستوعب هذا الضغط الهائل، وهي مصممة تتحمل الضغط لوحدها بشكل كامل. لكن هنا يجي دور الثقب. بين الطبقة الخارجية والوسطى في فراغ صغير، لو ما كان في ثقب هذا الفراغ راح يتراكم فيه ضغط هواء مختلف مع الوقت، خصوصا مع تغيرات الارتفاع والحرارة. النتيجة الفرق بين الضغط داخل الفراغ وضغط الكابينة يصير ضغطا إضافيا على الطبقة الوسطى، وهذا ممكن يكسرها. الثقب يحل هذه المشكلة بطريقة عبقرية، يسمح للهواء يتساوى بين الفراغ والكابينة، فالطبقة الوسطى ما تتعرض لأي ضغط إطلاقا. بمعنى آخر الثقب يقول للطبقة الوسطى ما عليك شيء، البنت الكبيرة بتتكفل بكل شيء. لكن هنا الجزء اللي ما يعرفه أحد تقريبا: الثقب ما وظيفته بس الضغط. على ارتفاع 35 ألف قدم الفرق بين حرارة الخارج وحرارة الكابينة ضخم جدا. هذا التفاوت الحراري يولد تكاثف، بخار ماء يتحول لرطوبة على الزجاج، وهذا بالذات اللي يخلي نافذة سيارتك تتبخر في الشتاء. الثقب الصغير يسمح لهذه الرطوبة تتسرب وتختفي بدل ما تتراكم وتحجب الرؤية أو تضر بالهيكل. يعني الثقب يحارب على جبهتين في نفس الوقت، الضغط والرطوبة. لكن انتظر، لو الطبقة الخارجية هي اللي تتحمل كل الضغط ماذا يحدث لو تشققت؟ وهنا يجي الجزء اللي يخلي المهندسين ينامون بهدوء في الليل. الطبقة الوسطى هي خط الدفاع الثاني، لأن الثقب يمنعها من تحمل أي ضغط في الأحوال العادية، فهي تبقى جديدة وبكر طوال عمر الطائرة، ما تعرضت لإجهاد، ما تشققت، ما ضعفت. فلو بشكل نادر جدا الطبقة الخارجية تعطلت، الطبقة الوسطى جاهزة تتسلم المهمة فورا بكفاءة 100%. أنت تطير فعليا بنافذة لها نظام نسخ احتياطي مدمج. الطيران التجاري الحديث مبني على فكرة واحدة أساسية: كل عنصر حيوي لازم يكون له بديل جاهز، المحركات، الأجنحة، أنظمة التحكم وحتى النوافذ. وهذا يقودنا لتفصيلة ثانية ما يعرفها أحد تقريبا: حجم الثقب نفسه محسوب بدقة متناهية، مو كبير ومو صغير. لو كان أكبر الهواء راح يتساوى بسرعة كبيرة جدا ويسبب تغير مفاجئ في ضغط الفراغ يضر بالطبقة الوسطى. لو كان أصغر ما راح يؤدي وظيفته بكفاءة. المهندسون حسبوا معدل تدفق الهواء المثالي، ومنه حددوا قطر الثقب بالمليمترات. ثقب بحجم ما يتجاوز قلم الرصاص، محسوب بدقة هندسية لحمايتك على ارتفاع 7 كيلومترات. والتفصيلة الأخيرة: الإطار اللي يحيط بالنافذة مو مجرد ديكور، هذا الإطار جزء من الهيكل الهندسي للطائرة، هو المسؤول عن توزيع قوة الضغط الداخلي على الجدار المحيط. بدونه الفتحة نفسها ستكون نقطة ضعف في جسم الطائرة، تماما كما حدث مع الكوميت في الخمسينيات. الشكل البيضاوي زائد الإطار الهندسي زائد ال3 طبقات زائد الثقب الصغير يساوي نافذة تتحمل ضغطا يعادل وزن سيارة كاملة على مساحة كف يدك. الثقب الصغير
الصغير في نافذة الطائرة ما هو نسيان ولا عيب ولا تفصيلة بسيطة، هو نتيجة كوارث حقيقية وسنوات من البحث وعقول هندسية شتغلت على مشكلة بدت بسيطة حتى أودت بأرواح بشرية. المرة الجاية لما تجلس بجنب النافذة وتشوف هذا الثقب الصغير، تذكر مهندسون فكروا في كل سيناريو ممكن، كل طبقة لها دور، وكل تفصيلة مهما بدت صغيرة موجودة لسبب. الطيران الحديث ما هو معجزة، هو تراكم دروس مستفادة من كل خطأ حصل قبلك. الحين بكل مرة تطير راح تنظر للنافذة بعيون مختلفة، لكن سؤال عندي لك، هل فكرت يوما ليش المحركات توضع على الأجنحة وليس في جسم الطائرة؟ الجواب مو اللي تتوقعه، وفيه قصة حادث غير تصميم كل طائرة تجارية في العالم. الفيديو الجاي